Partager اخويا باش المعلومة تكون يعني للجميع. اليوم فيديو ان شاء الله غن partager معكم واحد المكتب يعني تيقدر يعاونك في les démarches ديالك. يعني تنهضر مع الناس اللي يعني اللي تيجيو جداد هنا لفرنسا وما تيعرفوش بزاف ديال الحوايج، ما تيلقاوش اللي يعاونوا فيها. في هذا المكتب هذا دار لهذا الشيء هذا اللي هو PIMS، PIMS Médiation، واحد المكتب تيعاونك في les démarches ديالك اللي تقول ليه هما la vie quotidienne ديالك، هما تيعاونوك فيها. بحال مثلا كاين بزاف ديال الناس يوصلوا هنايا ما تعرفش كيفاش فين يمشي يقطع الورقة تاع ال train، كيفاش يدير ليها، كيفاش ي charger la carte، كيفاش يخلص les impôts، كيفاش الا جاتو شي غرامه، شي amende، شي اي حاجه. يعني جميع الامور اللي تدوز في حياتنا اليوميه، هاد ال PIMS هادو، PIMS Médiation، ضروري تكون واحد فيهم يعني قريب ليك، سواء في المدينة ديالك سواء المهم ضروري كاين مكتب غادي يكون قريب ليك. خصك غير تقلب على يعني البيرو اللي قريب ليك، غتمشي عندهم بلا rendez-vous بلا حتى شي حاجه. تدخل عندهم، تتحكي لهم الوضعية ديالك، تتقول لهم المشكل ديالك فين كاين، هما راه تيعاونوك لدرجة انهم يقدروا يعاونوك كيفاش تمشي تلقى خدمه، يصاوبوا معاك ال CV ديالك، يهضروا الا كاع انت ما كانش عندك، فهمتي، ما تعرفش كيفاش تهضر، كيفاش بزاف ديال الحوايج، يقدروا هما ي contacter و المهم داكشي اللي عندك نتايا ويفريو لك المشكل ديالك ديك الساعات. بحال مثلا بغيتي تخلص شي غرامة ولا كان عندك شي مشكل في شي غرامة ما ارتكبتيهاش انت ولا كان شي غلط، هما تيتكلفوا لك بها، تي contacter و les impôts ولا les services اللي خصهم ي contacter و تيفريو لك المشكل ديالك في البلاصه. عندك شي مشكل في الكرا، يعني اي حاجة يقدروا يعاونوك فيها. داكشي علاش هما تيقول لك تيعاونوك في les démarches في la vie quotidienne ديالك. خويا اختي، هذا البيرو هذا مهم، بزاف ديال الناس غادي يكونوا ما عارفينوش، يقدر بزاف ديال الناس يكونوا عارفينه، غير هو ما partager ش بزاف مع الناس، اللي هو ال PIMS، PIMS Médiation. راه هذا البيرو هذا خويا اختي، الا كان عندك شي مشكل في الحياة ديالك هنايا غتمشي عندهم، كي قلت لك راه بلا rendez-vous بلا حتى شي حاجه. تدخل عندهم، تتحكي لهم شنو اللي عندك، شنو اللي ما عندكش، هكا انا عندي هادي، انا عندي هادي، تلقاو لك الحل للمشكل ديالك. C'est sûr غادي يلقاو لك الحل للمشكل ديالك. يعني داكشي علاش هما اصلا تداروا لهذا الشيء هذا، باش يعاونوا الناس في الحياة ديالهم اليوميه. فخويا اختي، كما قلت لكم، عندك شي حاجة ما عرفتيش ديرها هنايا ولا عندك شي démarches بغيتي ديرهم، سوا بغيتي تجدد ال carte séjour ديالك ولا بغيتي ال renouvellement ديال ال passeport ديالك، يعني اي حاجة ما عرفتيهاش، يعني اي حاجة تطيح لك على بالك ولا سميتو ما عرفتيهاش، هذا ال PIMS هذا راه يقدر يعاونك.